كنت جالس كنسكرولي هنايا في ال social media، طلع ليا التصويره هادي، تفكرت ان مدينتي، مدينة العيون، فيها بحال هاد البلاصة تماما بالعبار، فيلا نمشوا لها ونكتشفوا البلاصة جميعا. كنت déjà درت فيديو في هاد الساحه، وداك الفيديو دار واحد الضجة كبيرة وسط المدينه. الناس ما عرفتش هاد الساحة بالضبط بلاصتها فين، وطلبتوني وقلتوا لي يوسف جربها في الليل وخصوصا في وقت الغروب. Voilà، غادي ندخلو دابا باش نكتشفوها. وملي مشيت لقيت في الساحة روزا ديال واحد السيد جا حتى هو تيدوز وقت زوين، وملي بقيت كنلعب معاه ما عرفتش علاش هني ضحكني ال pose، الساعة جاني بحال شي ميم. سمحوا لي قبل ما نكملوا الفيديو، الوقت تاع الزريقه عندي هو هذا. الزريك واحد من اشهر المشروبات في الاقاليم الجنوبيه، ونقولوا بسم الله. عادة الزريك الحلاوة ديالو كتكون في انك الا شاركتيه مع الاهل والاصدقاء، وبالصدفه لقيت بنات ودراري كيعجبهم ال vidéos اللي كننشر ومتبعينهم، وطبيعه الحال automatiquement غادي نشاركوا الزريك من بيناتنا. غنزيدو في هنايا parce que انا صحاب البن حليب حليب ضالون عادي، ماشي حاجه، انا صحابي واش. كيفاش عادي؟ راه هذا السبان هذا والتقليل من الزريق، واللي هو واحد من اقرب المشروبات لقلبي، كنصحكم تجربوه خصوصا في هذه الايام اللي هي ساخنة نوعا ما. فعلا هذه الساحة عندنا هنا في مدينة العيون، وهذه هي اجواء الغروب والليل في هذه الساحة واللي عنده طعم اخر. الساحة سبحان الله عامرة بالنباتات والاشجار، واحد الشكل عندها زوين بزاف صراحه. غير هو هذاك الفرق بين التصويره اللي شفنا وهذه الساحة هذه، ما دايرينش هذا الكرسي هذا عندنا هنا. الملاحظة الوحيدة اللي عندي هي انه ما فيهاش المرافق الصحيه. الساحة سميتها ساحة الشروق، كاينه مورا قصر المؤتمرات اللي حدا ساحة المشوار. هكا غادي يكون الفيديو ديالنا سالا. عندي لكم واحد الخبر زوين غنقولها لكم قريبا ان شاء الله، خليكم متبعين ستوريات والصفحه، وإلا بغيتو نبقاو نديرو زيارات لبلايص مميزين بحالكم، عليكم غير ديروا follow. كان معكم يوسف، تهلا ليا في روحك. نبينا سيد المقصود، المدينة ساكن فيها، المدينة ساكن فيها، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم.